عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. تعطلت عليكم شويه الفيديوهات، ولكن الفيديو غادي يكون فيديو مزيون. اليوم غنمشيو للبحر وغادي تشاركوا معايا كيفاش ندوزو نهار اليوم كامل في البحر. خليكم معنا حتى نوصلوا للبحر ونتلاقاو. كما كتشوفوا معايا حنا وصلنا دابا للكورنيش، فدابا ندخلوا للبحر. كتشوفوا معايا وصلنا للبحر. البحر عامر اليوم خرج الجو مزيون باش كان الشرقي. فدابا ندخلوا للبحر وندوزو من بعد نطلع. كما كتشوفوا معايا وصلنا للبحر وجلسنا. كما كتشوفوا البحر عامر. فدابا انا ندخل نعوم. To harmony when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space. كما كتشوفوا معايا دابا عملنا ودابا خرجنا نتغداو ومن بعد نطلع. كما كتشوفوا معايا دابا بعد ما تغديت وساليت دابا غنمشيو نمشيو نشريو ولا نكريو من الشمس. خليكم معايا.
بعد ونطلقوا. كما كتشوفوا معايا غنبقى معاهم. بغيت نصور لكم دخلت شويه في الماء ولكن ما قدرتش حيت كاينين المواج كاينين شويه د المواج ويقدروا يضربوا لي في التليفون وتهزك تما. فكما كتشوفوا معايا هنايا الناس كافيه فيها هاد الدنيا عامره هنايا. فكنتمنى تكونوا الفيديو ديالي من الاول حتى الاخر. خليكم معايا.
البحر. هذا هو الكورنيش، هذا كاين المعرض هنا. كتبوا معايا عنا وسالينا فدابا كنشوفوا طالعين بحال من الدار، فجانا نديو بزاف، فدابا غادي نطلعوا. هي معايا اختي جايه هنايا. سلام. الا بغيتو اي فيديوهات ما تنساوش تكتبوا في لي كومونتير، تحديات، مقالب، اي فيديوهات بغيتو تكتبوا في لي كومونتير. الا عجبكم الفيديو تفعلوا لايك وسبسكرايب وتابوناو قناة باش يوصلكم كل جديد. وبسلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.